كابتن يا كابتن، هو كله ضرب ضرب، مفيش شتيمه ولا ايه؟ بيسمع كلام ابوه واب اب عرف يربي، عرف يربي ابنه كويس. ربنا يكرمه، ربنا يكرمه يا رب يا رب. الله اكبر عليك، ايه الحلاوه دي؟ ايه الحلاوه دي؟ انت اللي ايه؟ انت اللي ايه؟ اللهم صل على حضره النبي. انت جبت المعلومات دي منين؟ استنى استنى، لا كده تعملي حساسيه. ايه ده انت بتبص يدي وانا والدتك؟ ده مجنون ده ولا ايه؟ بص من الاول انا نجيبه. ايه ده استنى ايه ده شفت بقى؟ شفت بالفرهده بتاعتك؟ ايه من ايه؟ هبطت من ايه؟ واخده انتيبيوتيك من غير ما افطر. يا يا دنيا، ايه وراكي شغيري ولا ايه؟ يا دين النبي، ايه الحلاوه دي؟ انت يا صول الزبد. ايه يا واد يا ابن الكلب؟ انت يا جسمه، الدوشه اللي انت عاملها لنا دي يا مجنون يا ابن المجنون. يا بابا لازم اتمرن. يا بابا اتمرن على ايه يا اخويا؟ الامتحان بكره. انا هوريك بقى الامتحان اهو. خش يا اخويا. بريق. مناش دوا بتلعب يلا العب يلا امشي يلا سجل يلا سجل يلا يا ساتر. لا اله الا الله. سجل يلا سجل يلا اخرب يلا العب يلا واقف يلا العب يلا ولع يلا بتلعب يلا العب يلا امشي يلا سجل يلا ولا خليص عليك.